كي جيت عام التالي لهنا في l'émission تاعي وقلت كلمة تقلبت عليها المغرب، الاعلام المغربي. انت قلت كلمة هنا تقلب عليها والاعلام الكل عاودها، وقلت انت انا مظلوم في الاعلام المغربي. خذوها معناها بابا مواقع واسمه قنوات مغربية عاودوا كلامك، والجمهور شوف ساندك وكان معاك وشد صحيح وقال صحيح، الشاب الحبيطري مظلوم في المغرب وعطيوه حقه. وقالوا كنشكروا الاعلام التونسي وكنشكروا، وبخصوص انت وبخصوص بزاف د المذيعين. merci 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 مروك، ميرسي. في les commentaires، اقسم بالله الا في les commentaires كتبوها، قال كنشكروا التوانسة وكنشكروا الاعلام التونسي اللي يعني قدم هذا الفنان للساحه الفنية، يعني للجمهور ديالو. الاعلام ديالنا انا كلهم مغلوبين على امرهم، فهمتيني؟ انا ما كان ما لحقاش الا جيت تهضر على الاعلام وكذا غندخلوا في شي تفاصيل ما لا يحمد عقباه. ليش؟ ماشي غير انا، راه فنانة كبار اللي ما دوزوهمش، يعني كاين الشاب كمال، كاين الشاب ميمون، كاين بزاف هادو الاباطره ديال الفن الراي، فهمتي؟ ما كيعديوهمش في التلفازه، ما فهمتش علاش، وكيجيبوا وحده اخرى. حلتي المشكلة بعد ما تعديت في التلفزة التونسية وكتبوا عليك؟ انا ما كرضاش اخو بالاعلام المغربي، ما كرضاش بهم انا. عليه؟ ما رضاش، واخا يعيطوا لي ما نمشيش. ليه؟ لا صافي. في ليه؟ هذا كلام كبير. إيه، في الديت هذا. كلام مرة نسمع واحد مغربي مروكي يتكلم. انا هكا كنهضر انا نيشان عندي. انا نعرف فنانين مغاربة نعرفهم وعلاقتهم مع الاعلام معناها يخافوا من الاعلام. انا ما كنخاف من حتى شي واحد، انا كنخاف من الله سبحانه وتعالى ومن والديا، هادشي اللي كاين. انا ما الاعلام واش غادي يبيني الاعلام؟ انا ما بيني حتى شي واحد، انا بينت راسي بيدي، ما بينيش الاعلام. معناها انت غدوه التلفزة المغربية او الاعلام المغربي يعيط لك باش يعمل معاك émission كيف هذه؟ ما مساليش. ما تمشيش؟ ما مساليش، انايا ما مسالي لهمش، كما داروا معايا غندير معاهم، ما مسالي لهمش. ما تمشي لهمش. لا يخطي عليا الاعلام التونسي، لا يخطي عليا الاعلام التونسي. هذه الهضرة يخلي لي الاعلام التونسي. الصراحة انا راني صراحة تحكي. كنحكي بالصراحه، ما نكذبش عليك، نقول لك بصراحة. راه رد بالك يعني. اش غيديروا؟ غيديروا مش ازمة، لان المغرب اصحابنا ونحبونا، وانت معناها تنجم تعمل لنا ازمة مع الاعلام المغربي. بالعكس. عليه؟ بالعكس، انتم محبوبين عند الجمهور المغربي. نحكي على الاعلام. اعملوا الاعلام. ينجم ياخذ موقف مني ومنك اليوم. لا لا بالعكس، ما ياخذوش الموقف، يقولوا لك الحبيطري صريح. نقول لك حاجة، عنده الحق. ما تعمليش مشكلة. لا ما كاينش. باش نقول لك علاش. علاش؟ انا ممنوع في دبي من الامارات. ممنوع في مصر، ما عنديش الحق ندخل لمصر كفنان وكتونسي. انا ممنوع لمواقفي اللي خذيتهم. زيد اليوم تمنعني من المغرب، ما نحبش يا صاحبي. لا ما والله ما تمنع من المغرب. مثلي كل شيء الا المغرب. لا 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 ما لا، شوف والله لا تيرحبوا بك تمايا، اقسم بالله. لا يحبوني، انا مشيت فرحوا بيا في المغرب. ايوا صافي، هذا هو الكلام سميتو، هذا هو الكلام الصحيح.